مرحبا. حاولت في هذه الحلقة أن أبحث جاهدة عن كلمات وعن مقدمة تعبر عن المدينة التي حفر اسمها في التاريخ قبل أن يحفر في قلبي، والتي سأتحدث عنها اليوم، ولكني فشلت في ذلك. ولا أخفيكم سرا ولا أبالغ إذا قلت لكم بأن العاطفة والشوق قد غلبا عقلي وتفكيري في هذه الحلقة، لأنني سأتحدث في هذه الحلقة عن مدينة الجمال والذوق الرفيع. سأتحدث في هذه الحلقة عن عاصمة الحمدانيين في زمن سيف الدولة الحمداني. سأتحدث في هذه الحلقة عن عاصمة الطرب والموشحات والقدود الأصيلة. سأتحدث في هذه الحلقة عن المدينة التي ندم الشاعر الكبير نزار قباني لأنه أطال غيابه عنها، فارتجل قائلا: كل دروب الأوروبيين توصل إلى روما، وكل دروب العرب توصل إلى الشعر، وكل دروب الحب توصل إلى حلب. سأتحدث في هذه الحلقة عن مدينة حلب الشهباء. أهلا بكم في هل تعلم مع هديل. هل تعلم أن مدينة حلب تعتبر من أقدم المدن في العالم؟ وهذا الكلام ليس أسطورة أو رواية، فتاريخ مدينة حلب يعود إلى 12,200 سنة قبل الميلاد، وقد صنفت حلب بحسب منظمة اليونسكو للبحوث والتاريخ والآثار بأنها أقدم مدينة مأهولة في العالم. وهل تعلم أن حلب هي العاصمة الاقتصادية لسوريا؟ تقع في شمال سوريا على مقربة من تركيا، وتعد مدينة حلب من أقدم وأشهر المدن في صناعة صابون الغار الحلبي. فتاريخ صناعة صابون الغار في حلب يعود إلى 2000 عام قبل الميلاد، ويلقب بذهب حلب الأخضر. وما تزال مصانع مدينة حلب تحافظ على الطريقة التقليدية الشبه يدوية في صناعة هذا الصابون، مع بعض التطور البسيط الذي دخل على صناعته مع مرور الزمن.
يتميز صابون الغار الحلبي بأنه طبيعي، يتركب من مواد طبيعية، ولا يدخل في تركيبه المواد الكيميائية كما في الصابون العادي. كما يتميز بأنه لا يسبب الحساسية ولا يجعل الجلد جافا. يغلب في صناعته زيت الزيتون، وتضاف إليه نكهة الغار الحلبي. إذا زرتنا في مدينة حلب، عليك أن تشتري كمية وافرة من صابون الغار الحلبي. كما ينبغي عليك ألا تنسى شراء الزعتر الحلبي الذي يعد جزءا من التراث الشعبي لمدينة حلب، يقدم بجانب زيت الزيتون والخبز العربي مع كوب من الشاي على مائدة الإفطار الحلبية. وهل تعلم أن مدينة حلب تشتهر بمطبخها العريق؟ فقد عرف عن الحلبيين اهتمامهم بالطبخ وبالمأكولات الدسمة، حتى أصبحت مدينتهم مضربا للمثل القائل: حلب أم المحاشي والكبب. فقد تفنن الحلبيون في صناعة الكباب والكبب بمختلف أنواعها والمحاشي وغيرها من المأكولات الدسمة. وهل تعلم بأن الحلبيين تميزوا باستخدام السكر في مطبخهم العريق، ليس فقط في صناعة الحلويات والمربيات، وإنما قاموا بإضافة السكر إلى المأكولات التي تحتوي على نسبة عالية من الحموضة. فالمطبخ الحلبي يعرف بالوصفات التي تجمع بين الطعم الحلو والحامض في نفس الوقت، لأن الحلبيين أدركوا أن السكر عندما يضاف إلى المأكولات التي تحتوي على نسبة عالية من الحموضة فإنه يعمل على موازنة هذا الطعم ويظهر النكهة بشكل واضح. وهل تعلم بأن الحلبيين لم يكتفوا بصناعة المربيات من الفاكهة فقط، بل اشتهروا وتميزوا بصناعة المربى من الورد الجوري؟ نعم، لقد حول الحلبيون الورد إلى مربى في مطبخهم الراقي. والجدير ذكره أن الورد الجوري يزرع بكثرة في حلب، ويعد مربى الورد الجوري من أشهى وألذ المربيات الحلبية على الإطلاق. والآن إلى معلومتنا الغريبة لهذا اليوم. هل تعلم أن تسمية حلب تعود إلى اللغة السريانية القديمة وتعني المدينة البيضاء، لأن لفظ أبيض باللغة السريانية القديمة يعني حلب، وهذا يفسر تفرد أهل سوريا بإطلاق لفظ حليب على اللبن لبياضه، لأن السريانيين أقاموا في سوريا وأسسوا حضارة عريقة.
وبسبب تميز مدينة حلب بحجارتها الكلسية ذات اللون الأبيض لذلك سميت بالمدينة البيضاء. وهناك بعض الروايات القديمة التي تقول أن مدينة حلب الشهباء سميت بهذا الاسم نسبة إلى النبي إبراهيم الخليل عليه السلام، إذ كان يملك بقرة أطلق عليها اسم الشهباء لبياضها الشديد، وقد أقام في حلب لفترة وجيزة، وكان يحلب بقرته الشهباء في كل صباح ويسقي الناس من حليبها، ومن هنا درج هذا الاسم وهذا اللقب على مدينة حلب الشهباء. إلا أن هذه الرواية مشكوك بصحتها، إذ لا يوجد أي دليل تاريخي يقر بصحة هذه المعلومة. وفي ختام هذه الحلقة، وقبل أن أطرح عليكم سؤال اليوم، سأجيبكم عن سؤال الحلقة الماضية الذي كان: ما هو داء الغوص وما هي أعراضه؟ داء الغوص هو مرض انخفاض الضغط، وهو حالة مؤلمة وخطيرة تنتج عن تكون فقاعات غازية في مجرى الدم وفي أنسجة الجسم. يحدث داء الغوص بعد الانتهاء من الغوص بساعتين أو 3 ساعات، وهناك بعض الأعراض الخفيفة لهذا الداء التي لا تشكل خطرا على الحياة ولكنها تستدعي العلاج، كآلام المفاصل وبعض الأعراض الجلدية وتضخم في بعض العقد الليمفاوية. وهناك مجموعة ثانية من الأعراض تشكل خطرا على الحياة وتستدعي المعالجة الفورية وبالسرعة القصوى، وهي تنميل الأطراف، الشلل الجزئي أو التام في القدمين، تشوش في النظر، ضرر في الأذن الداخلية، فقدان التركيز، وفقدان السيطرة على إفراز البول والبراز. أما سؤال حلقتنا لهذا اليوم فهو: في أي عام تم اختيار حلب لتكون عاصمة للثقافة العربية الإسلامية؟ أرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي قدمتها لكم اليوم. إذا أردتم رؤية المزيد من المعلومات، أرجو منكم الاشتراك في قناة هل تعلم ما حديث، وذلك من خلال الضغط على مربع الاشتراك الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.